السلام عليكم، معكم أم حمزة. اليوم هنعمل كب كيك خفيف جدا واقتصادي، طريقته ناجحة 100%. ينفع جنب كوباية شاي أو ممكن تحطوه في لانش بوكس المدارس لأنه غني ومفيد جدا للأطفال. هنقول على أسرار الكب كيك اللي هيخليه منفوخ وقابب معاكي من فوق، وهتخليه هش جدا ولونه فاتح. ويلا بينا نشوف طريقة التحضير. أول حاجة في بولة هنضيف 3 من البيض، ويكونوا في درجة حرارة الغرفة، يكون حجم البيض متوسط، و150 جرام من السكر، ومعلقة صغيرة من الفانيليا، ممكن فانيليا سائلة لو موجودة عندك أو فانيليا بودر. هبدأ أخفق بالخفاق الكهربائي على أهدى درجة، وبعدين هبدأ أعلي لغاية ما أوصل لآخر درجة. أهم حاجة عندي إنه السكر يدوب تماما في الخليط، مش مهم إنه ينفخ كتير، أصل هو مش سبونج كيك، فالمهم عندي إنه السكر يدوب عشان ما يبقاش لون الكيك من جوه غامق. وده شكل الخليط بعد ما السكر كله داب، بقى أبيض ورغوي. هضيف له 80 جرام من الحليب ويكونوا بدرجة حرارة الغرفة. هبدأ أخلط على أهدى درجة، مجرد بس ما الحليب عندي يتجانس مع خليط البيض والسكر هوقف ضرب وابدأ أضيف الزيت، وهيكون 150 جرام من الزيت. هضيف الزيت على 3 أو 4 دفعات، يعني مش هضيفه دفعة واحدة. مجرد ما الاقي أول دفعة حطيتها اختفت هضيف شوية برضو من الزيت. بالنسبة لكمية السكر المستخدمة في المقدار ده هي مظبوطة جدا للكب كيك، بس انت لو حابة تقللي كمية السكر ممكن تقلليها. من المهم في المرحلة اللي هضيف فيها الزيت والحليب انه الخفاق يكون هادي، وبنفس الوقت مخفوقش كتير عشان ما يطلعليش الهواء الموجود في الخليط. دلوقتي الدقيق عندي هيكون 200 جرام من الدقيق و7 جرام من البيكنج باودر. هضيف البيكنج باودر على الدقيق وابدأ اخلطه مع بعض لغاية لما كل المكونات تتجانس، وبعدين هنخله على دفعتين على خليط البيض والسكر. من المهم نخلي الدقيق عشان هو بيسمح بمرور الهواء وبرضه بيخلي الكيكة هشة. بالنسبة لتقليب الدقيق مع الخليط البيض هيكون بالمضرب السلك اليدوي، يعني مش هستخدم هنا الخفاق الكهربائي. حاول أقلبه بشويش لغاية لما كل تكتلات الدقيق تختفي. بعدين هضيف الدفعة التانية من الدقيق وانخلها كويس، وبعدين هخلطها بنفس الطريقة. من المهم انه نخلطها بشويش عشان ما تخرجليش الهواء الموجود في الكيكة. وبرضو في المرحلة دي مطولش فيها بالخلط، عشان كده حطينا الدقيق على دفعات، لأنه الدقيق لو حطيتيه مرة واحدة هيكون صعب في التقليب وهياخد معاكي وقت كبير. بالنهاية ده شكل الخليط، مش تقيل قوي ولا سايل قوي، هيكون قوامه متوسط. بعدين هغلفه بالستريتش وحطه في التلاجة علشان يرتاح والخليط يكون بارد، وده من أهم أسرار نجاح الكب كيك. والمدة ما تقلش عن 3 ساعات أو ممكن ليلة كاملة. ولو حابة تعملي كب كيك الشوكولاتة هنقلل مقدار الدقيق من 200 جرام ل 170 جرام من الدقيق، وعليه 30 جرام من الكاكاو الخام الغير محلى، وهضيف عليه برضو 7 جرام من البيكنج باودر. هي نفس المقادير بالظبط، بس غيرت مقدار الدقيق وقللته وضفت بداله الكاكاو الخام الغير محلى. هقلبهم كويس مع بعض لغاية لما الخليط يتجانس ويبقى لون واحد. هكون مجهزة خليط البيض مع السكر بنفس الطريقة،
وأضيف خليط الكاكاو والدقيق على دفعات، هنخلهم، وبعدين هبدأ أخلطهم بالمضرب اليدوي بشويش برضو بالراحة عشان الهواء ما يطلعش عندي من الكيكة. يعني هي نفس المقادير بالظبط. هضرب أول حاجة البيض مع السكر والفانيليا، وبعدين هضيف عليها الحليب والزيت، بس غيرت بمقدار الدقيق إني قللت أو شلت شوية من الدقيق وحطيت بداله الكاكاو البودر الخام، يفضل إنه يكون خام يعني غير محلى عشان يديني لون حلو للكب كيك. هخلط باقي المقادير كلها مع بعض لغاية لما الخليط كله يتجانس عندي ويبقى خالي من أي تكتلات. وده شكل الخليط عندي، ولا هو سائل ولا هو تقيل، هيكون متوسط القوام. نفس الحاجة هروح مغلفاه بالستريتش وادخله التلاجة لمدة لا تقل عن 3 ساعات أو ممكن ليلة كاملة. من المهم إنه عجين الكيك عندي يكون ساقع جدا أو يكون بارد، طبعا ما دخلوش الفريزر لأنه كده غلط. وده خليط الكيك بعد ما طلعته من التلاجة، أنا سبته ليلة كاملة. شايفين شكله بقى عامل ازاي؟ هتلاقيه تقيل معاكي شوي طبعا بسبب إنه بارد، يدوب هدي ضربة خفيفة علشان يبقى لين معاكي وطري عشان نعرف نصبه في قوالب الكب كيك. أخدت جزء من خليط الفانيليا وضفت له شوكولات شيبس، ولازم يكون مبدرة بشوية دقيق علشان لما تصبي خليط الكيك الشوكولات شيبس كله ما ينزلش تحت الكب كيك فيبقى كله تحت. أخدت جزء تاني برضو من خليط الكيك وضفت له الفواكه المجففة، برضو بدرتها بشوية من الدقيق علشان تبقى متوزعة في قالب الكب كيك من جوه بشكل يعني متساوي ومتناسق، ما تبقاش كلها تحت في قاعدة الكب كيك. ودلوقتي هجهز صينية الكب كيك مع الورق الخاص فيه. هستخدم في توزيع الخليط معلقة الآيس كريم عشان بتبقى أسهل معاه في التوزيع. بنملى بالظبط 3/4 الورق ونسيب الربع الأخير فاضي، وبرضو ده سر من أسرار نجاح الكب كيك. المقدار ده أو المقدار الواحد بالظبط هيعمل معاكي 12 من الكب كيك، لو هتعملي مقدارين هتضاعف معاكي الكمية. هحاول ما اسيبش الكب كيك برا لغاية لما يهدى من البرودة، بالعكس أنا عايزة عجين الكب كيك يكون بارد والفرن يكون سخن، وده اللي هيخلي الكب كيك ناجح معاكي وقابب. عملنا مع بعض كب كيك الفانيليا وكب كيك الفانيليا بالشوكولات شيبس وكب كيك الفانيليا بالفواكه المجففة وبرضو كب كيك بالشوكولاتة. أنا هنا وزعتهم كلهم في صينية واحدة. ممكن طبعا لو حابة يبقى كل المقدار شوكولاتة مع بعض، بس ممكن تضيفي معاه واحدة من الكب كيك الفانيليا عشان ده بيساعد انك تخليكي تعرفي سوى الكب كيك بتاع الشوكولاتة، لأنه مجرد ما تلون كب كيك الفانيليا وتعطيكي اللون الذهبي يبقى كده كب كيك الشوكولاتة خلاص استوى. هكمل باقي كمية الكب كيك ووزعها في باقي الورق. لو مش متوفر عندك صينية الكب كيك ممكن تستخدمي قوالب الفويل الجاهزة، دي مش هتحتاج منك الصينية نفسها، هتحتاج منك أي صينية بس تحطي عليها قوالب الكب كيك الفويل وتعبيها. وده شكل الصينية خلاص. لما خلصتها هوزع على الكب كيك الفانيليا، بس هرشله شوية من السكر على الوش، ده بيدي لون حلو ومكرمل وبيدي لون ذهبي حلو وفاتح. بالنسبة للفرن هنسخن الفرن على درجة حرارة عالية 220 درجة مئوية لمدة ربع ساعة تقريبا قبل ما تدخل الصينية الفرن.
مجرد ما خلاص الصينية هتدخل الفرن، أهدي درجة الحرارة على درجة حرارة 200 وأدخل الكب كيك، وهياخد تقريبا 15 دقيقة بس. ده شكل الكب كيك لما طلع من الفرن، أخد معاي 15 دقيقة بالظبط. أهم حاجة في عجينة الكب كيك إنها تبقى باردة، تدخل لفرن سخن جدا، يعني هتكون درجة حرارة الفرن أكتر من درجة حرارة الكيكة العادية. ما تقلقيش من إن العجين يقعد في التلاجة لمدة ليلة أو 3 ساعات أو ممكن يقعد ليلتين، ده مش هيأثر عليه أبدا، وهيبقى مفعول البيكنج باودر موجود ومش هيخرب معاكي العجين. ده شكلها لما بتخرج بتبقى حلوة قوي كده. لو سألتوني عن أنجح وصفة كب كيك فأنا هرشح لكم الوصفة دي قوي. شوفوا لما بفتحها قوامها عامل ازاي، يعني مفيش قطرة من كده، ناعمة وهشة ولونها فاتح. لو رايحين الشغل أو المدرسة هناخد واحدة معانا في اللانش بوكس، هتبقى جميلة جدا، والسكر اللي رشيناه فوقيها ادها لون ذهبي وحلو. وبكده وصفة النهاردة بتكون خلصت، يا رب تكون عجبتكم. لأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك وسبسكرايب، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.